हाँ हूँ थोड़ी तुर्की तुर्की ये सारा नहीं नहीं ये समझ आया।
Do you see the green arrow? Yes. Not in the red. Beside the red. Yes. Yes. Wait, I carry you. मलाई नहीं आइदा मतलब मुझे लाइन दूसरा मलाई कोई मार सबका लाइन दूसरा दोबारा भैया شوف الأولانية لا، الثانية لا دير عاديات هو اللي فيها الرسول عليه الصلاة والسلام. هي دي هي اللي فيها الرسول عليه الصلاة والسلام. السلام عليك. هي دي. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. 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 نشهد انك قد بلغت الرساله واديت الامانه ونصحت الامر وتركنا السمع ومحدد الموضوع. لا اله الا الله. نشهد انك قد بلغت يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي. السلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وعلى آلك وأصحابك يا عبد الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول السلام عليكم يا بشار يا ركاب. الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام जी Video